واش درتو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم. ولو أنها معكم الإعلامي فيصل كرشوش أولا. ولو أنها المحاكمات تاع العصابة أجلت، لكن احنا المحاكمات تاع الخونة تاع ثورة التحرير لن نؤجلها ونخرجها إلى العلن لتشهدوا جميعا خيانات اللي للأسف الناس يمجدوا فيهم ويقولوا عليهم شهداء ويقولوا عليهم مجاهدين ويقولوا عليهم. أنتم سيد زغماتي مع احترامي لك، ربما أنا أعلم أنه هيئة الدفاع هي التي طلبت السرية، الجلسة السرية، وانتم حبيتوها علنية باش نفضحوهم. انتم فضحوا العصابة تاع درك وحنا نفضحوا العصابة تاع البارح. المحكمة راح تكون اليوم مع العقيد عميروش اللي راهو معنا بالملفات تاعو، او جالس اون فاس ليا في المقهى كامل الملفات تاعو والارشيف تاعو. نبداو بعميروش ومن بعد نروحوا لبنبله ونروحوا للناس واحد اخرين اللي كل واحد راح يعطي لنا وثائق. انا ما نزيدش ناجل. اي فوالا نبداو. بسم الله الرحمن الرحيم. اذا معكم الاعلامي فيصل كرشوش. اخواني اخواتي، نبداو المحاكمه تاع واحد الخاين اثناء ثوره التحرير. خليكم تشوفوها قبل. هاي ليك. اقعد عميروش، اقعد تفضل اقعد. اذا اخواني اخواتي، نبداو بهذا لو رابور ديكزيكسيون هدايا من الولايه الثالثه زون 2. دوك راح نترجم لكم باش تفهموا واش راه مكتوب في هذه الورقه. هذه الورقه اللي يوقع عليها العقيد عميروش ربي يرحمه. نبداو بها، ومازال ارشيف كبير توب سكري اللي راح نخرجه لكم باذن الله تعالى. قلت لكم فيا ولا فيكم يا الخونه، سي دي دوكيومون اوريجينو، يعني ما راهمش فوتوكوبي ولا غادي نكسروكم فينا ولا فيكم يا جماعه. اذا حابين ديروا حاجه ديروا اللي عندكم، باسكو لي كوبي واحد اخرين راهم عند واحد اخر نطيح انا ينوض هو. والله نجبدوكم بواحد الخونه. قلت لكم فيا ولا فيكم، انا ما نزيدش نسكت. كي وليتوا تخونوا في الرجال دوك نوري لكم وراهم الرجال وراهم الخونه. اذا هذا سي لو رابور ديكزيكسيون تاع العقيد عميروش ربي يرحمه اللي راهو قاعد معنا اليوم. عاود ربي يحياه سبحانه وتعالى. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون. انهم احياء بالملفات تاعهم، بالارشيف تاعهم، بالورق تاعهم، بالشهود تاعهم، بالرجال اللي واقفين معاهم، بينا احنا واقفين ان شاء الله باذن الله تعالى. اذا لو رابور هذا واش يقول؟ من الولايه الثالثه القطاع الثاني الناحيه فوالا الناحيه الرابعه. الولايه الثالثه القطاع الثاني الناحيه الرابعه يوم 14 افريل. قلنا يوم 14 افريل 58. تقرير حول محاكمه واعدام الخائن قائد مجموعه ارهابيه المدعو مهني لوصيف المكنى فاتح والمولود في 1937 بقريه ابو حاتم. بزاف راهم يتصلوا بيا باش يقطعوا لي اللايف، لكن معليش نكملوا. قلنا تقرير حول محاكمة وإعدام الخائن قائد المجموعة الإرهابية المدعو مهني لوصيف المكنى فاتح والمولود في 1937 بقرية إبو حاتم. اللي راهم يقولوا فرحات مهني وليد شاهد، اسمعوا شكون هو فرحات مهني، واش كان يدير فرحات مهني، واش كشف عليه العقيد عميروش ربي يرحمه. والله يرحم الشهداء. تركيبة المحكمة الخاصة، المحكمة اللي حكمت هذا اليوم اللي راهي قاعدة في هذه المحاكمة تاع الخاين هذا، شكون كان فيها؟ كان رئيس المحكمة انذاك المساعد الاول السي مرابط، المحامي العارف سي صالح، داروا له محامي. شوف المجاهدين كيش يخدموا. القضاة كان كل من نقيب سي بالقاسم، العارف الاول سي محمد امزيان، العارف الاول سي محمد، والجندي الملقب عميروش مفجر القضية. التحقيق حول المدعو مهني لوصيف لارتكابه جريمة التالية، أو الجريمة التالية رمزوا لها كود 2. هما بيناتهم على بالهم واش معناتها الكود 2. أنا جاب لي ربي كان يدي الخبور هذا، ماشي ميم با تاع الكود 1. كود 1 هي الواحدة، هذا كان غير يدي الخبور. هذا كود 2 تم توقيفه من قبل رجال الشرطة
كود دو يعني يقتل. لا يا لطيف، قال لك هذا يعني كود دو معناتها يقتل، انا عم بالي يدي غير الخبور. تم توقيفه من قبل رجال الشرطة الفرنسية والذين أطلقوا سراحه مقابل موافقته على العمل مع القوات المعادية مع الاستعمار وتزويدهم بكل المعلومات الخاصة بتحركات الجيش الوطني الشعبي أو جيش التحرير عفوا آنذاك، حيث تم استجوابه من طرف القاضي السي محمد عن أسباب زيارته المتكررة لأمن ولاية بجاية، كما أنه تم اتهامه بالتدخين وشرب الخمر. يا لطيف، شو كان لي يشرب الخمر ويدخن كذلك، هذه تهمة لكن ماشي الإعدام، هو الإعدام على حاجة واحدة أخرى. كما أنه شوهد خلال ركوبه سيارة تاع قبطان من لاصاص، قبطان من لاصاص. وشكون اللي شافوا الشباطي الطيب من قريته وليد بجاية من تما، إضافة إلى السي محمد الذي انتقل معه إلى بجاية، ركب معه في الطوموبيل وكلخلو جبد له لسانه، وخلال الرحلة اعترف له أنه ينتظر سيارة النقيب، يعني وجا واحد الكابيتان تاع فرنسا باش يعطيه الخبور. اعترافات الخائن الذي اعترف بأنه حقيقة انتقل إلى أمن ولاية بجاية عندما كان عسكريا، كي كان عسكري، وتم توظيفه بإرادته التامة ليخدم المصالح الفرنسية لجمع المعلومات الخاصة، واعترف بربطه علاقة وطيدة مع النقيب الذي كان على رأس ما يسمى بلاصاص في مكتبه الكائن بالمنطقة دائما. هذه المنطقة كانت المسمات آلي برودير بمنطقة بجاية دائما، منطقة بجاية. واعترف هذا الخائن كذلك أنه زود العسكريين الفرنسيين بعدة معلومات، وأنه يعمل بصفة مزدوجة، يعني يعمل مع الفرنسيس ويعمل معنا احنا المجاهدين كممول للجيش التحرير، زعما كش ما كاين ويمول لهم ويجيب لهم التموين، هو يسرق في الرافيطايمون، يسرق في الدراهم اللي راهو يجيبهم لهم ويخدم مع فرنسا. الحكم بالإجماع بإعدام المتهم، وتم إعدامه مباشرة بعد المحاكمة، مباشرة تم سيغ بلاص هبطوه إمضاء العقيد عميروش بالشهادة ديالو اللي غادي نصورها لكم من بعد. نصور لكم هذا لو دوكيومون نبداو به اليوم على بركة الله في كشف ملفات ثورة التحرير، الملفات السرية توب سكري كما راكم تشوفوا. هذه رسائل موجهة للإعلامي الشريف فيصل كرشوش، لا غير يعني واحد ما يتحصل على هذه الملفات، واحد ما عنده ضروة يقراها حتى نحصوها بيناتنا ونشوفوها. عدة ملفات اليوم بدينا بهادو ما راني نراجع فيهم إن شاء الله. هذه الملفات توب سكري اللي راني نراجع فيهم الآن إن شاء الله. ما تحاولوش تدنا ليا، ما تحاولوش تقربوا ليا، لأنه هذه الملفات راني داير عليهم دي كوبي عند ناس واحد اخرين ما تقدروش تفكروا حتى باللي راهم عندهم، وبالتالي تنطق نزيد نخرج لك أكثر من هكذا. إخواني أخواتي، واش حكمنا عليه الخاين مهني؟ إعدام، قال لك إعدام. شكرا العقيد عميروش، شكرا إخواني أخواتي، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.